أسد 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 lion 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 الأسد حيوان مفترس يعيش في الغابة ويسمى ملك الغابة ويأكل الأسد اللحوم. نمر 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 تايجر تيجر تايجر تيجر النمر حيوان مفترس يعيش في الغابة ويأكل لحوم الحيوانات. فهد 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 جاguار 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 الفهد حيوان مفترس يعيش في الغابة ويأكل لحوم الحيوانات. وهو أسرع الحيوانات. ذئب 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 wolf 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 الذئب حيوان مفترس يعيش في الغابة ويأكل لحوم الحيوانات. وهو حيوان ذكي وماكر. ثعلب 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 فوكس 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 الثعلب حيوان مفترس يعيش في الغابة وله جسم صغير وذيل طويل. يأكل اللحوم